السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 2 بالنسبه ليكونومي مونيتير اي فينانسيير. بالنسبه لدوزيام بوا فيها ان شاء الله لي فورم دو لا موني، يعني نتعرفوا على لي فورم دو لا موني اللي كاينين. ديجا شفنا واحد الانتروداكسيون جينيرال على ليكونومي مونيتير شنو هو، واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليفالياسيون ديال لي فورم دو لا موني، حيت كان عندنا لا تروك، ابري دزنا لا موني بريميتيف، لا موني مارشانديز، ميتاليك، ليفي كونتي، فرابي، دزنا لا موني فيدوسيير، لا موني سكريبتورال، لا موني الكترونيك. دابا نتعرفوا كل على واحد كل واحد بالديتاي، نعرفوا شنو هو لا موني مارشانديز، نعرفوا شنو هو ميتاليك، فيدوسيير، نتعرفوا على سكريبتورال. نشوفوا هذا الشيء في هذا الفيديو ان شاء الله بالديتاي. قلنا اول حاجه بدا بها لي شونج، حيت في الاول كاع ما كاينينش لي شونج، كاينه لوطو ساتيسفاكسيون. ابري بداو كيكونوا لي شونج عن طريق لو تروك، كل واحد كيبدل السلعه ديالو لواحد الاخر عن طريق المقايضه. عندك واحد السلعه كنعطيها لك وكتعطي لي السلعه اللي عندك، يعني شنو واصله لو تروك انك تبدل السلعه كونتر ان اوتر بيان. كنعطيك واحد لو بيان تعطيني واحد لو بيان، ما كتخلصنيش بالفلوس، كتخلصني بواحد لو بيان اخر. ولكن شنو هو البروبليم ديال هذا لو تروك؟ شنو هو المشكل اللي كاين في هذا لو تروك؟ حيت سمحنا فيه، يعني كاين فيه شي مشكل. كاين المشكل ديال دوبل كونسيدونس دي بوزوان اللي هي ديفيسيل باش تلقاها. انت مثلا انا بغيت الرمان وبغيت نبيع البنان، بغيت الرمان وبغيت نبيع البنان، يعني خاص نلقى واحد اللي خاصو اصلا هو البنان وعنده الرمان باش يعطيه ليك، يعني لو دوبل كونسيدونس دي بوزوان. يعني هذيك انت بغيتي الرمان بغيتي تبيع البنان، خاصك تلقى واحد عنده الرمان باش يعطيك الرمان، وهو محتاج البنان باش تعطيه البنان ديالك. يعني دو بيان ا اي بي، يعني كما كانوا. يعني كاين هاد لو دوبل كونسيدونس دي بوزوان اللي كتشكل لنا مشكل. اشنو درنا؟ تحولنا لا موني بريميتيف. ملي كنهضر على لا موني بريميتيف هو لا موني مارشانديز، يعني كناخذ واحد لا مارشانديز وكنعتبروها بحال لا موني وكنتبادلوا بها. ملي كتكون عندك مثلا الكوكياج، كاين اللي كانوا خدام بالملحه، كاين اللي خدام بزاف ديال الحوايج كيعتبروها بحال كاين اللي خدام بالبلي، القمح. يعني كل واحد دار واحد لا مارشانديز على حسب لا ريليجيون، على حسب، حيت الملح لو سيل كانوا كيستعملوه لي جويف، اليهود، وما كانوا كيتعاملوا بالملحه. انا في المغرب حتى التاريخ ديالهم بقى. الا مشيتي مثلا شي مدينه كبيره بحال فاس، بحال مراكش قديمه، كتلقى فيها واحد البلاصه سميتها دار الملاح. غتلقاها في مراكش، غتلقاها في فاس، غتلقاها في مكناس. يعني هذيك دار الملاح هي واحد البلاصه اللي كانوا كياخذوا تقريبا بحال الفلوس، يعني كل واحد باش تتعامل خاصك الفلوس. يعني الملحه شي حاجه بحال الفلوس، يعني موني مارشانديز. Si on forme de monnaie qui est primitive et qui est prise la forme de marchandises telles que les coquillages. وكانوا كيستعملوا كذلك اللي كيستعملوا كوكياج هادو ديال الصدفات ديال البحر، كاينين كيستعملوهم كوم لا موني. يعني ملي كتكون عندك الصدفات ديال البحر كتبغي تبيع كتشد الصدفات، ابخي ملي كتبغي تشري كتعطي الصدفات وكتشري بحال لا موني. يعني هما موني مارشانديز، ولكن كل مدينه، كل منطقه في العالم، كل ريجيون كانوا كيعتمدوا على شي حاجه اللي كيعتبروها لا موني. كما قلت لكم كاين اللي كيعتبر الملحه، كاين اللي كيعتبر القمح، كل واحد كان كيدير واحد لا مارشانديز كيعتبرها بحال لا موني. المشكل يعني مثلا ملي كنعتبروا الملح بحال موني حيت كان قليل، حيت كان غاغ، واللي كنستعملوا لي كوكياج حيت كانوا غاغ، كانوا قلال. ولكن ملي كانوا بزاف ديال لي كوكياج وكلشي عنده ولاو عنده لي كوكياج، ما بقاش صالحين، حيت كلشي اصلا عنده لي كوكياج. كتبغي تبيع لي كنقول لك نعطيك 10 لي كوكياج، تولي انا عندي 15 نعطيهم لك، عطيني السلعه. يعني كثاروا صافي كلشي كاين عنده. من هنا تحولنا لا موني ميتاليك، يعني الناس تحولوا للمعادن. وفي الاول بداو بالفير، بالبرونز، يعني هذوك المعادن اللي هما ماشي ما عندهمش بزاف ديال لا فالور دابا، بحال الحديد، بحال البرونز وسميتو، ما عندهمش قيمه بزاف. ابخي حتى هذوك ما بقاوش عندهم قيمه، كاين بزاف ديال الحديد، كاين سميتو، من هنا تحولوا لي ميتون بريسيون، يعني المعادن النفيسه، وبحال لوغ اي لارجون. يعني لوغ اي لارجون، الذهب مع النقره لارجون. يعني هاد الجوج كان عندهم واحد لاغارتي، وباقي عندهم هاد لاغارتي. داكشي علاش باقي الذهب غالي وباقي لارجون باقي غالي. ولكن هاد لا موني ميتاليك حتى هو داز على عبر مراحل، تقريبا 3 المراحل. المرحله الاولى كان فيه لا موني بوزي، يعني كيجمع واحد الكتله ديال الحديد، ديال مثلا ديال الذهب على هاد الشكل، واحد الكره ديال الحديد ولا ديال الذهب. في الاول كانوا كيستعملوا الحديد، ابخي تحولت للذهب والارجون، واحد الكتله. ابري ملي كيبغي يبيع كيعبرها، كل واحد كيبغي يبيعها كيعبرها، حيت كل
كتله وفيها كاين اللي فيها 3 غرام، كاين ديال 4 غرام، كاين ديال 5 غرام، كاين ديال 10 غرام. يعني ما كانوش كيكون عندهم واحد نفس الوزن، كانوا مختلفين في الوزن. هنا كتسمى لاموني بيزي. هذه المرحله الاولى في لاموني ميتاليك. من بعد دازو لاموني كونتي. هنا ولاو هذوك لي مورسو بلوز او موان ايغو، يعني هذوك لي مورسو تقريبا كيتشابهوا. مثلا هنا ولاو كيستعملوا دي لانغو، هذه كتسمى مثلا لانغو دور، يعني واحد السبيكه ديال الذهب. مثلا كيكون فيها مكتوب فيها 1 كيلو ولا 1 غرام، ولا يعني واحد السبيكه وفيها مثلا القيمه فيها الكتله ديالها يعني معروفه. يعني ملي كتكون لا ترانزاكسيون ماشي بحال بوزي، باش دير لا ترانزاكسيون خاصك تعبر هذاك الذهب تعرف شحال فيه. هنا صافي ديجا معبور، يعني باين الكوتيتي ديالو. ولكن بدا كيكون الغش، وكاين واحد المشكل نتعرفوا فيه هنا. خل اكسبليكوم اور فيفر، باقي نشرح لكم علاش كاين هذيك اور فيفر. من هنا تحولنا لاموني فرابي. اشنا هو لاموني فرابي؟ ولاو كيصاوبوا تقريبا بحال هاد لاموني ديال الدراهم اللي كاينه 10 دراهم 5 دراهم. هذا هو لاموني فرابي، يعني كيديروا لا فراب دو لاموني، يعني سكر العمله. La frappe de la monnaie était généralement garantie par un prince ou une autorité. يعني كيكون فيه الوجه ديال واحد البرانس، يعني شي حاجه عنده قيمه بحال البرانسيس، يعني واحد الملك عندهم ولا واحد الرئيس، ولا المهم كتكون عنده واحد اوتوريتي، كتكون عنده واحد الهيبه، كتكون عنده واحد السلطه، واحد البوفوار. كيكونوا فيه باش يحترموا باش تكون هذيك العمله عندها واحد الاحترام ويكون عندها واحد لو ريسبي. داكشي علاش كان لا فراب. هنا بالنسبه لور فيفر، فاش كانوا كيديروا السبائك ديال الذهب، يعني في الاول فاش كتبغي تشري ما كتمشيش لحدا داركم وكتشري، ولا يعني خاصك تسافر باش تشري لا مارشانديز، خاصك تسافر باش تمشي تشري اشنو خاصك. يعني ملي كانوا كيسافروا كانوا الناس اللي كيقطعوا لهم الطريق وكيحيدوا لهم رزقهم. يعني باش نحيدوا هذا المشكل ديال السرقه، شنو كانوا واحد الديور اللي هما بحال بوتيت بانك، يعني بحال واحد البنكه صغيره كتدير ليها الذهب ديالك، كتحط لا بنك. اصلا لا كرياسيون ديال لا بنك منين بانوا لا بنك هو من لي فيفر. كتمشي لهذاك لورفيفر كتحط عنده الذهب، عنده واحد الكارفور اللي هو سيكوريزي، كتعطيه الذهب وكيعطيك واحد الورقه ان عندك مثلا 100 غرام ديال الذهب عنده. انت ملي كتسافر ما كتدي معاك غير هذيك الورقه، وكتمشي ملي كتوصل كتشري لا مارشانديز كتكتب واحد الورقه لهذاك السيد كتعطيها ليه ان غتمشي لورفيفر غتشد رزقك، غتشد مثلا 2 غرام ولا 8 غرام ديال الذهب. وهذا الاساس ملي خرجت لا موني ديال بابي، هادو كانوا كونفيرتيبل، يعني كتردو كتشد عاوتاني الذهب. دابا مابقاوش كونفيرتيبل، يعني تحولنا في لا موني مارشانديز لا موني ميتاليك. وقلنا لنا لا موني ميتاليك فيه لا موني بوزي، لا موني كونتي اي لا موني فرابي. ابخي تحولنا لا موني فيدوسيير، يعني هادوك لوغ فيفر صافي ملي كتمشي كتجيب الذهب كتحط الذهب، يعني مبقاوش هذاك الذهب مابقاوش اصلا كيمشيو ليه الناس. يعني ملي كتشد هذيك الورقه فيها 2 غرام ديال الذهب ما كتمشيش تشد 2 غرام ديال الذهب، انت كتمشي كتشري شي حاجه اخرى وكتعطيني هذيك الورقه، كتعطيني نفس الورقه، ما كتمشيش كاع تجيب الذهب. من بعد هذوك الناس اللي خدامين في هذاك لوغ فيفر اشنو لاحظوا ان الناس ما كيجيوش ياخذوا هذوك الذهب ديالهم، ما كياخذوش الذهب وما يبقاو يخرجوا شي حاجه بحال سميتها الكريدي. كتمشي ما عندكش كاع الذهب، كيعطيك ورقه ان عندك مثلا قدا وقدا وكتمشي كتعامل بها. من هنا حتى خرج عندنا لا موني بابيي ولا موني يعني اللي كنعرفوهم دابا الدراهم وسميتو الورقه، يعني 100 درهم 200 درهم، يعني لي بياس اي لي بي. لا موني بابيي لا موني ميتاليك اللي هو على الشكل ديال الدراهم والاورو والدولار وكلشي. يعني من خرج هاد لي بابي اصلا خرجوا من هاد القصه، يعني ملي الناس ما كيمشيوش صافي ما يبقاش هذيك الكونفيرتيبيليتي، يعني كتشد هذيك الورقه وفيها القيمه ديال اللي كتساوي في السوق. يعني مثلا هنا 200 درهم، فهمتوا؟ هذه كتسمى المهم لا موني فيدوسيير. هو هاد الفلوس اللي كاينين دابا، هادوك 100 درهم 50 درهم 20 درهم 10 درهم، هادوك كيتسمى موني فيدوسيير. من بعد جا لا موني سكريبتورال. يعني اشنو هو موني سكريبتورال؟ لا موني سكريبتورال ما كاينش نقول لكم جا من بعد، حيت لا موني سكريبتورال كاين دابا بجوج، كاين لا موني فيدوسيير وكاين لا موني سكريبتورال، يعني كاينين بجوج في ليكونومي. فيدوسيير هو داكشي اللي كنتعاملوا به اللي كاين على برا. اشنا هو سكريبتورال؟ هذاك هو اللي هذوك الفلوس اللي كاينين في السولد ديال البنكه. ملي كتمشي كتخشي لاكارت ديالك كتقول لها السولد، داك السولد اللي كاين عندك كيتسمى موني سكريبتورال، يعني هذاك السولد اللي عندك في لا بنك، هذاك السولد اللي عندك في لا بنك كيتسمى موني سكريبتورال. هو créé de la monnaie par un simple jeu
ديكريتور. علاش كاين هنا كريي دو لا موني باقي نشوفو ان شاء الله فوقنا في اسكادر. كاين اللي كيشوف اسكادر، كاين اللي كيشوف هادشي في الاخر ديال استرو، يعني لا كرياسيون مونيتير، كيفاش كيتكريا لا موني. من بين الطرق هي الكريدي، يعني كتمشي لابونك كتقول لها عطيني الكريدي وكدير لا موني سكريبتورال كتكري لك في الكونت، كتقول لك راه عندك قد ديال الفلوس في الكونت ديالك. هي ما عندهاش الفلوس، غير دارت واحد لان سامبل اكريتور. المهم ابخي ندخلو في هادشي في الديتاي. من بعد كاين عندنا لا موني الكترونيك. اشنو هو لا موني الكترونيك؟ عنده واحد لا فالور مونيتير، يعني تقدر تبيع به وتشري به. de la nature électronique se forme d'une unité stockée sur un support. يعني كيكون على حسب دي زونيتي وكاين ستوكي في واحد السيبور. مثلا ديال بايبال، الناس اللي كيخدموا مثلا كيبيعوا كيشوفوا في الانترنت كيكون عندهم واحد بايبال كيكون فيه واحد السولد، يعني فلوس ماشي فيدوسيير ماشي سكريبتورال، كيتسمى هذا لا موني الكترونيك كتعامل به. مثلا في بايبال كيكونوا فيه العمل اللي هما عاديين اللي كنعرفوهم، الدولار، الدرهم، اي عمله كاينه تقدر تدخلها على البايبال ديالك، اي عمله. يعني كاين فيها العملات اللي كاين دابا في العالم. وكاين عاوتاني لا موني الكترونيك اللي عندها عاوتاني شي خاصيات اللي هي عجيبه وهو غالي بزاف، بحال البيتكوين. البيتكوين انا عارف واش تعرفوا شنو هو البيتكوين ولا لا؟ اللي ما كيعرفش البيتكوين كنصحو يمشي يشوف الفيديو ديال اجي تفهم، كان دار واحد الفيديو على البيتكوين، فيديو واعر بزاف. داك الدري كيستحق التشجيع، راح نحط لكم الرابط ديالو في الديسكريبسيون. وشوفوا شنو هو البيتكوين. هي واحد العمله رقميه ولا كرياسيون ديالها حتى هي واعره، تلقاوها في الفيديو اللي هي واحد سميتو مشات عليه السميه ديالها. غتشوفوا الفيديو غتفهموا شنو هو البيتكوين مزيان. غنكونوا كملنا هاد لي فورم دو لا موني. بدينا من لا موني اللي هو بريميتيف، يعني موني مارشانديز، تحولنا لا موني ميتاليك، لا موني فيدوسيير، لا موني سكريبتورال، لا موني الكترونيك. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نديروا لي فونكسيون دو لا موني، ولا ندير لكم ان شاء الله قبل لي سوبور اللي كيكون فيهم هاد لا موني، يعني لو شيك ولي فيرمون ان شاء الله، ولا نجمعهم بجوج. المهم بون كوراج، الا استفدتي ما تبخلش على الاصدقاء ديالك وبارطاجي معاهم باش يستافدوا كاملين. انت دير ابوني باش ان شاء الله تشوف لي بيزوز الثالث ديال ليكونومي مونيتير. فحنا معاك، بون كوراج، الله يعاونكم.